أهلا بيكم في كازاليكس كيتشن. أنا محمد ودي أول حلقة لينا، وأنا يسرى، وقناتنا متخصصة في الأكل اللي بيجمع ما بين النكهات المصرية والمغربية وأكيد مطابخ تانية. واليوم بدينا بأكلة مشهورة بزاف في مصر، الكشري، أكلتنا الشعبية اللي طعمها ما يتنسيش وريحته لوحدها كفاية تخليك تجري تدور عليه، وكل مكون فيه عنده دور بحال الكسكسو ديالنا. وده اللي هنعرفه النهاردة مع بعض بطريقة بسيطة وخطوات سهلة ومن غير تعقيد. تابعوا معنا حتى الآخر علشان تعملوا الكشري في البيت أحلى من المحلات. ولو عجبتكم الوصفة واستمتعتوا معنا ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. واكتبوا لنا في التعليقات عاوزين تجربوا أكلات إيه كمان، مصرية أو مغربية أو حتى أي اختراعات تانية. وما تنساوش الطبخ عندنا ماشي غير وصفات، ده حب ولمة وطعم من القلب. يلا بينا نبدأ. عندنا هنا عدس مغسول بس غسلينه، وعندنا هنا حمص منقوع لمدة يعني 5 ساعات بس في مية عادية. هنحط عليهم الاتنين، هنحط عليهم مية مغلية. العدس هيقعد تقريبا نص ساعة في المية المغلية، والحمص هيقعد برضه نص ساعة، وهنرجع بعد كده نسويه على النار. عندنا هنا بصلتين كبار هنقطعهم جوليان. البصل ده من أهم الحاجات اللي في الوصفة بتاعة الكشري. بصل بعد ما قطعناه اهوت تمام، هنحط عليه عندنا 3 معالق نشا كبار. هو كل بصلة تقريبا بتاخد معلقة أو معلقة ونص نشا. نحط البصل بتاعنا في الزيت. بعد البصل بعد ما اتحمر نعمل الصوص بتاعة الكشري. عندنا معلقتين زيت من الزيت اللي قلينا فيه البصل، بصلاية كبيرة مفرومة، معلقة كبيرة من الثوم المفروم، هننزل بمعلقة من صلصة طماطم، معجون صلصة طماطم، ونقلب عصير صلصة الطماطم. الليمة دي طماطم مضروبة في الخلاط صفية. في ناس بتحب إن هي ممكن تسلق طماطم وتضربها في الخلاط برضه، هي عادي كل واحد والطريقة اللي بيفضلها. الصلصة عندنا غلي تمام، ننزل عندنا بالبهارات بتاعت الصلصة. عندنا هنا البهارات كمون، كزبرة، فلفل أسود، وملح، ومعلقة من السكر، يعني قطعة من السكر أو معلقة صغيرة من السكر لسه عشان الحموضة. والحاجة اللي ممكن اختياري جوز الطيب، ودي بتخلي طعم الصلصة حلو أوي. ننزل بالتوابل بتاعتنا بس دقيقتين على النار كمان، والصلصة عندنا جاهزة وزي الفل. مية على النار بتغلي، نحط عليها الحمص اللي نقعناه عندنا، ننزل بيه كله، وهننزل على الحمص بتاعنا دي بمعلقة من الكمون. نقلبهم مع بعض ونسيبهم يغلي لمدة ربع ساعة تقريبا أو نص ساعة بالكتير أوي، وإن شاء الله يبقى زي الفل. الرز ننزل بمعلقتين برضه من الزيت اللي حمرنا فيه البصل، أو مستمر معانا في الوصفة. كوباية من الشعرية نقلبها شوية على النار. الشعرية عندنا بعد ما أخدت اللون الجميل الجميل ده ننزل عليها بالرز. عندنا تقريبا كوبايتين من الرز المغسول بالماء، نحط معلقة من الملح، كوباية من العدس اللي احنا كنا نحوله، نقلبهم برضه شوية، نحط مية ونص نص الرز في سنتي واحد بس كده زي الفل. نحط عليه النار شوية. ده نقطع عندنا المكرونات في حلة على النار فيها معلقتين زيت، مية بتغلي، عندنا ربع كيلو تقريبا يعني سباجيتي هنكسرها على نصين. وعندنا برضه ربع كيلو مكرونة. المكرونات بنستعمل تقريبا أصغر حاجة في المكرونات، يعني دي المتوفرة عندنا دلوقتي. استوت عندنا المكرونة،
ننزلها بقى على النار. استوى برضه الرز بتاعنا. السلام يا سلام. كل الرز مستوي وجاهز كده على طول على الغرف. الخطوات المهمة برضه في المكرونة بتاعت الكشري. بعد ما المكرونة استوت هننزل عليها برشة كده من الزيت عشان تبقى المكرونة مفرفرة وجميلة. الدقة بتاعتنا طبعا دي أهم حاجة في الكشري. الحلة هنحط فيها دي عندنا هنا المية بتاعت المية اللي سلقنا فيها الحمص، تمام؟ دي بتبقى أحسن برضه وبتدي طعم كويس. نحطها على النار، نحط عليها معلقتين توم مفرومين، نقلب كده كويس. بعد كده نص كوباية خل، ليمونتين معصورين صغيرين أو ليمونة كبيرة. بعد كده هنتبل معلقة من الكزبرة، معلقة كمون، ومعلقة من البابريكا. وطبعا المفترض إن أحط معلقة ملح، بس أنا حطيت على مية سلق الحمص كان عليها ملح يعني، فمش مضطرين نجيب. تمام، خلاص كده عندنا جاهز الدقة. جميلة زي الفل. طبعا بما إن إحنا محتوى مصري مغربي أو مغربي مصري يعني، فالحاجات دي برضه ليها مسميات بالمغربي. يعني ده مثلا نفس المسمى تقريبا رز. احنا عندنا رز بس بالمغربي بيقولوا الروز. وهنا دي الشعرية عادي شعرية، والعدس بالمغربي برضه. هنا المكرونة المغربي بيسموها الليبات. مراتي بتصلح لي الليبات أو المجعبة في الناس بيقولوا. لا بس سباكيتي. سباكيتي. والطماطم صلصة الطماطم أو صلصة المطيشة أو اللاصوص بالفرنسي يعني. الحمص عادي، والبصل المتحمر بتاعنا. بس كده. وعندنا طبعا هنا الدقة بتاعتنا. الدقة دي عادية سواء مصري أو مغربي هيقولوا الدقة، لأن هم ما بيقولوش الدقة، ما بيقولوش الآ دي. واحنا طبعا هنا في الكشري المصري من أهم الحاجات اللي بتتعمل فيه وهي الصلصة الحامية يعني أو الشطة. بس احنا بصراحة ما بنحبش قوي الحاجات الحامية كتير، ما كان مفيش الحار بالزاف، فاحنا بنستعمل اي هوت صوص يعني على الكشري، وبيجي برضو بشكل حلو. كشري الجميل الزوين بتاعنا ديالنا. نبدأ نعرف. يا سلام سلام. نبدأ نحط المكرونات بالرز. نحط برضو تاني شوية مكرونة صغيرين على وش الرز ده، لأن أنا بحب المكرونات بالرز، وبرضه المدام بتحب المكرونات بالرز. نحط بقى شوية بصل. سلام على ريحة الصلصة، مش عايز أقول لكم عاملة إزاي. نعمل الحمص. بس كده، وده أحلى كشري مصري في العالم. معمول في المطبخ. بحط عندنا شوية الدقة طبعا على حسب الرغبة يعني، حسب كل واحد بيحب دقة، بيحب صلصة، بيحب شطة. بس أنا بحب الدقة أكتر من الحاجات دي كلها. وريحة تحفة. وبالهنا والشفا.